السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على بروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان. دونك في هذا الفيديو هذا غنهضر فيه على شونجمون دو بيرمي. الا كنتي اول مره غادي تدخل على ديال لاشين ما تنساش دير ابوني وجيم الا استفدتي من الفيديو ولا عجبك بيان سور. دونك الفيديو اللي فات هضرت فيهم على لا بروسيدور اون جينيرال ديال المارياج، ومن بعد هضرت على لا فاليداسيون ديال الفيزا لوفي لا كارت فيزا. دونك اللي ما شافش لي فيديو رجع ويقلب عليهم باش يشوفهم. دونك في هذا الفيديو غنهضر فيه على شونجمون دو بيرمي، لي دوكيمون اللي غادي يخصونا فين غنديرو الشونجمون دو بيرمي والديلي تاع البيرمي ديالنا شحال باش يخرج. دونك البيرمي ضروري فاش ندخل للتيريتوار فرونسي، دونك ضروري غادي خصني باش نديبلاصا، سيرتو الناس اللي ساكنين في المدن الصغار ما كاينش لي ترام ما كاينش لي مترو، دونك ضروري غادي خصنا بيرمي. بالنسبه للمدن الكبار تقريبا بليز او ما غاديش يخصهم، مي ضروري ابخي كاين شي خدامين يطلبوا البيرمي ضروري خص يكون عندك. دونك اون توكا غادي نحتاجو. دونك الناس اللي دوزو البيرمي اللي ديجا عندهم باش ما كاينش مشكل اللي يجيبو معاهم ابخي يديروا لي شونجمون هنا. الناس اللي ما دوزوش يحاولوا يدوزوه قبل ما تدفع الفيزا. تنعاود نكرر قبل ما تدفع الفيزا، حيت الا دفعت الفيزا وخرجت لي الفيزا وعاد مشيت دوزت البيرمي راه ما غاديش يقبلوه ليك. دونك خص يشوفوا ديك لا دات ديال البيرمي خص تكون قبل من لا دات فاش ديتي الفيزا. فوالا ديال لا بروسيدور اللي كاينه. والبيرمي الفاليديتي ديالو عام، نقدر نسوق به عام هنا في فرنسا ما كاينش مشكل، لكن مورا عام الا ما درت ليه الشونجمون راه ما غاديش يتقبل. دونك خصني نعاود ندوزو. عارف البيرمي هنا في فرنسا غالي بزاف وصعيب. دونك نحاول نجيو او موان كاع تعطلت شهرين ندفع باش ندوز البيرمي ديالي. فوالا دونك هنا باش غنوريكم هنا تنمشيو ندخلو فين غنبدلو البيرمي ولا فين غنديرو شونجمون دو بيرمي في لا بريفكتور اللي تابعه ليكم. تدخلوا للبريفكتور، تكتب بريفكتور البلاصه فين ساكن على حسب المدينه فين ساكن. مثلا انا جيت اون فوندي ديبارتمون ديال فوندي. ابخي تنمشي للبيرمي كوندوير. ابخي تنهبط هنا échange de permis étranger. تاك تاك الكا ديالي انا هي هادي. دونك البيرمي ديالي راه شونجمون هنا تكون عندي فيزا و بيرمي étranger. دونك هادي هي الكا ديالي، غنكليكي على هادي. ابخي عطيني لي دوكيمون اللي غادي يخصوني اللي غنجيبهم معايا. دونك انا قبل ما تدخلوا تقلبوا في لا بريفكتور اللي تابعه لكم انا قلت ميو ديبلاصاو ولا باغ تليفون تسولو تعيطوا ليهم، حيتاش كاين دي بريفكتور لي باغ رونديفو خصك ضروري تدخل للسيت تاعهم وتشد رونديفو، وكاين دي بريفكتور سون رونديفو بحال مثلا البريفكتور اللي تابع لها انا ما كاينش رونديفو، ما كاين عندهم الاثنين والخميس من 8 ل 12 تجيب الدوسي ديالك وتدخل ديريكت. دونك انا على حساب لي ديبارتمون، كاين ديبارتمون تيكون عندهم الضغط بزاف سيرتو في المدن الكبار نهار تيكون رونديفو. دونك حنا سيميو نديبلاصاو نمشيو نسول فوالا شنو هما لي دوكيمون اللي غادي يخصوني، واش رونديفو ولا سون رونديفو، ما نعطيوك كاع لي ديتاي. دونك انا هادي ندير هاد القضيه هادي وابخي غنبقى ترونكيل. دونك فوالا هنا الواحد هنا قالك فيريفي واش انك ماشي من الدول التاليه الالمان بلجيك بلغاريا. دونك حنا هاد ماشي مهم عندنا. ثانيا هو انا نوي جيت بفيزا فوالا ابخي فيزا و شونجمون دو بيرمي étranger. دونك هنا غادي نكون واحد الملاحظه هنا، راه فاش تبدل البيرمي ديالك، فاش تفاليدي الفيزا ديالك، فاش تفاليدي الفيزا ديالك راه غتحسب عام. دونك مورا داك العام الا فات غير بنهار ولا بساعه راه ما يعقلوش عليك. دونك عندي الحق فاش ندخل للتيريتوار فرونسي نسوق بيه، ما غاديش ندير ليه الشونجمون سور بلاص فين نجي، نسوق بيه واحد المده، ولكن ديما نرد ما خصش يفوت عليا الوقت ونبقى بلا ما ندوزو. دونك نحاول نمشي نشونجي et après je suis tranquille. دونك حيتاش كاين اللي تيبقى تيقول صافي راه شهرين 3 شهور 4 شهور ماشي مشكل، راه باقي لك واحد الوقيته صافي شي تنسى تبقى شهر، تيبقى داك الضغط وجري من هنا والوراق. اما حسن نبدلو من الاول بخير، تعطيك واحد لاتيستاسيون فاش تحط لهم البيرمي ديالك، تعطيك واحد لاتيستاسيون، هذيك لاتيستاسيون راه غادي تسوق بها قانونيا ما كاينش مشكل. دونك سي ميو نشونجيو فين نجيو بلا تعطلت كاع الشهر احسن حاجه ونبقى ترونكيل. فوالا دونك هنا ابخي كاين عندي واحد الفورمولير هنا راه تيعطيولك سور بلاص ولا تيليشارجيه من الانترنت في لا سيت تاع بريفكتور. هو نعطيكم ليكزامبل ديالو هو هذا.
الفورميلار فيه دي زانفورماسيون ديالكم نورمال، السمية، الكنية، لا دات نيسونس، سكس، الباي، لادريس، الكود بوستال، نيميرو دو تيليفون، البيرمي فين شديتيه، فوالا. اي ابخي لا سيناتور، اي ابخي لا فوتو. الفوتو غادي تلصقها هنا بواحد لاكول، وتحاول فاش تلصقها ما غاديش ديبوردا، ما تخرجش على الجناب. اي ابخي سي بون. هنا كاين دو فورميلا غتعمروهم بجوج وغديرو معاكم في الدوسي. دونك فوالا، هادي سوا الا مشيت ديبلاسي راه غادي يعطيوها لك سور بلاص، وغيعطيوك هاد البيس هادي تاع لي دوكيمون هادي. دونك ابخي بيرمي دو كوندوير اوريجينال غندي معايا الاوريجينال. اي ابخي وي هنا الباسبور. اي ابخي عاوتاني واحد جوستيفيكاسيون ديال الدوميسيل، البلاصه فين ساكن. نجيب معايا ورقه تاع الضو ولا ديال الماء ولا التليفون ولا اللوايي. دونك تتتت هنايا ابخي هنا كاين عندي جوستيفيكاسيون ريغولاريتي اون فرونس. هنا غادي حنا غتكون عندنا في الباسبور الفيزا بيان سور، غنجيبو معنا الباسبور ديالنا اوريجين. غتكون عندنا هادي راه لاصقه خلاص، الفيزا راه كاينه في الباسبور، دونك غنحتاجو غير دوكيمون وحده. الباسبور راه فيه باسبور وفيزا. اي ابخي هادي جوستيفيكاسيون دو ريزيدونس دون بيي دو فرانس. فوالا هادي هنا تيهضروا على الناس اللي شدوا بيرمي مثلا في شي بلاد ماشي البلاد اللي عندها الجنسيه تاعهم، بحال مثلا انت مغربي والبيرمي ديالك شديتيه في تونس، دونك راه خصك تجيب واحد الجوستيفيكاسيون دو ريزيدونس فوالا من تونس مثلا باش تحطها في الدوسي. ولكن الا كنتي مغربي ودوزتي البيرمي في المغرب دونك راه ما تحتاجش هادي، ما غتجيب حتى حاجه. دونك سي بون. هادي بالنسبه للناس اللي شدوا البيرمي في بلاد اخرى. هادي اتيستاسيون droit à conduire. هادي او موان دو 3 موا، ديردو ليها البال، ما خصش تكون فيها 3 شهور. هادي تجيبوها من سيرفيس ديميل اللي تابع ليكم في المدينه ديالكم، تمشي عندهم تقول لهم اتيستاسيون droit de conduire. خلاص راه تخرج في نهار، تدي معاك غير فوتوكوبي د لاكارت وتعمر واحد الدوموند. راه تيكونوا الناس حدا الباب ديال السيرفيس ديميل تيعمروها، تعطيهم شي 5 دراهم يمكن. ابخي تدخل للمكتب الطاق تيقول لك سيغ بلاص انا شديتها في نهارها نيت. هي ما خص تكون فيها 3 شهور. حيت كان وقع ليا مشكل، انا جبتها وتعطلت، نسيت بلا راه خص ما تكونش فيها 3 شهور. فاش بغيت نمشي ندفع الدوسي ديالي تنقلب في الوراق تلقاها فيها 3 شهور. دونك هنا اضطريت باش انني نتصل بمالين الدار باش يصيفطوا ليا وحده اخرى عاوتاني تكون اجور. فوالا دونك هنا ردوا لها البال، نجيبوها معنا فاش نكونوا جايين. وإلا جاب الله وسالات ولا ما بقاتش المده ديالها في 3 شهور دونك راه نعاود نطلبوا وحده اخرى، ولكن سينيو حنا نجيبوها ونحاولوا ندفعوا في اقرب وقت ممكن. تراديكسيون في سيت بيرمي. دونك حنا هادي ما نحتاجوش ليها البيرمي، ندير ليه فوتوكوبي ديالنا خلاص راه مكتوب فرنسي وعربيه، دونك حنا ما عندناش مشكل في هاد القضيه هادي. وابخي 4 فوتوغراف فوالا، 4 ديال الفوتوغرافي بابي. دونك 4 ديال لي فوتو غنجيبهم معايا، ومن غنكون وي دو غيكونوا لاصقين في هادوك لي فورميلار اللي وريتكم هادو، غنكون ملصق فيهم 2 هنا، جوج غيكونوا لاصقين وجوج اخرى غتعطيهم لهم. دونك تقريبا هذا هو البرانسيپ ولا كيفاش ندير شونجمون دو بيرمي ديالي. دونك هنا حاولوا ما تعطلوش، وحاولوا تمشيو تشونجيو ديريكت، ابخي تبقى ترونكيل. ابخي ما غيكون عندك حتى مشكل، عطوك اتيستاسيون، هذيك لاتيستاسيون راه فيها عام باش تسوق. وتقريبا هو البيرمي بلا ما زعما تشطنوا عليه بزاف، حيتاش راه فاش تحط لوريجين راه تيتعطل. دونك راه تمشي حتى لعام، عام وشهرين، عام و3 شهور على حساب. دونك هنا راه تيتعطل بزاف، عاد تيخرج لكم بيرمي فرونسي. فوالا دونك الفيديو ديالي هنا راه سالا. دونك الا نسيت شي حاجه ولا كان عندكم شي سؤال بالنسبه للشونجمون دو بيرمي، دونك حاولوا تسولوا في لي كومونتير وراه غادي نجاوبكم. وما تنساوش ديروا ابوني وجيم الا فعلا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.